سلام l'équipe، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على رسول الله. فارس اوتوسكان العلمة toujours. جاتني اليوم Clio 4، قال لك خويا مولاها من بجاية. مرحبا بناس بجاية، خاوتنا القبايل ان شاء الله. قال لك خويا مولاها راني كي نعود ماشي مع الطريق تشعل لي le voyant الزرقاء تاع السخانه. نعود ماشي مع الطريق هكذا، par exemple نوضها صباح، automatiquement ال Clio 4 ما فيهاش l'aiguille تاع la température، نديرين لها des voyants برك تاع سخانه. قال لك نوضها صباح تشعل زرقاء، تفوتو تسخن تطفى، ça y est. قال لك كي نعود ماشي بها مع الطريق، انا ماشي وهي تسينيالي لي زرقاء. قال لك خويا ديتها من قبل حوست بها، قالوا لي عندك calculateur moteur، قال لك قالوا لي بلي عندك mémoire، وال mémoire l'équipe عمرها دير problème كيما هذا. انا قبايلي قالوا لك عندك mémoire يا اخي، قالوا لك عندك mémoire صاحب السياره. قال لك قالوا لي عندي calculateur moteur. عيط لي من قبل هويا، قال لي شوف لي calculateur moteur تاع Clio 4. قبل ما سرعنا وما بدلنا له la mémoire، قلت له جيبها لنا الورشة بربي ان شاء الله نفيريفيوها لك. l'équipe واش لقينا؟ عملنا diagnostic، لقينا الطوموبيل bien. خرجنا جربناها مع طريق، كي نعودو نمشيو بها par exemple في l'autoroute، la température كي درنا لها les mesures بال scanner تاعنا، احنا ماشيين مع طريق وهي تهبط، automatiquement تشعلو le voyant ال bleu، donc الطوموبيل راهي باردة. علاه؟ على خاطر عنده تيرموستا. لقينا تيرموستا هي تبقى حاله طول، هي تيرموستا ما فيهاش، المهم هي تكون في ال position ouverte. donc كي يعود ماشي مع الطريق، الهواء اللي برا بارد، automatiquement راح يضرب في الرادياتور، راح يبرد الماء، تبقى la température هي le voyant تاعها تطفى في 50 degrés 51. كي تلحق له la température 50 لا 51 تشعل le voyant الزرقاء باللي طوموبيل راهي باردة. بربي ان شاء الله لقينا له ال problème، le calculateur moteur خاطيه باذن الله تعالى. عملنا له diagnostic bien، بروفيتينا l'occasion اكتيفينا له le pack تاع les options cachées، éclairage permanent، témoin changement de vitesse، اكتيفينا له la température extérieure، الساعه، والحمد لله يا ربي. يعني ال client بربي ان شاء الله يتنحى له التوسويس هذاك بربي ان شاء الله. الحمد لله يا ربي ما جاتوش في خسارة تاع mémoire، كان يشري mémoire يخسرها pour rien. الحمد لله تبعنا له وان شاء الله يكون راضي علينا برك، هذا ما كان. en plus زدنا لقينا له اللومبا تاع l'airbag شاعله، كان ال problème في le voyant هذه، غير juste فتحناها لقينا دخلوا فيها الماء، ريبارينا له الله يبارك، هاي صلحت له بربي ان شاء الله le voyant تاع l'airbag طافيه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.